لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وفاة المطرب السكندري إبراهيم عبد الشفيع. توفى الفنان السكندر إبراهيم عبد الشفيع صباح الخميس. وقال المعلق خالد عبد الشفيع نجل الراحل إن تشيع جثمان والده سيكون عقب صلاة الظهر اليوم الخميس من مسجد سيف بجوار نقطة شرطة بيكوس، على أن يكون العزاء بعد صلاة المغرب في مسجد القائد إبراهيم. ونعت نقابة المهن الموسيقية فرع الإسكندرية في بيان لها الراحل قائلة: ببالغ الحزن والأسى نعزي أنفسنا في وفاة علامة من علامات الفن السكندري الأستاذ إبراهيم عبد الشفيع في ذمة الله. خالص تعازينا نقيبا ومجلسا وجميع العاملين بالفرع في وفاة المغفور له. وتابع البيان: للفقيد الرحمة والمغفرة ولأهله الصبر والسلوان، نشاطركم الأحزان. وإبراهيم عبد الشفيع هو مطرب وملحن ولد في الإسكندرية في عام 1936 بمنطقة غربال بشارع المعلم يعقوب محرم بك. لاحقا انتقل إلى بيكوس وبدأ عندما تم افتتاح إذاعة الإسكندرية، واعتمد في عام 1954 كمطرب، ولاحقا كملحن على يد المذيع حافظ عبد الوهاب والفنان أحمد خميس. انتقل إلى القاهرة مع المخرج محمود شرقس، واعتمد إبراهيم عبد الشفيع كمغني ولاحقا كملحن في إذاعة وتلفزيون القاهرة في عام 1967 على يد الموسيقي مدحت عاصم. وكانت أول أعماله الغنائية في إذاعة القاهرة، وهي خماسية عابر سبيل. سجل أيضا أغاني مصورة في تلفزيون القاهرة، وتم تكريمه من قبل وزير الثقافة السابق محمد صابر عرب ورئيس دار الأوبرا الموسيقية إيناس عبد الدايم في مهرجان الأغنية على مسرح سيد درويش. وأشهر أغاني الراحل عابر سبيل والعاشقين وبلدي الغالية ويا مرحبا جهاد أسمر بلادي ليبيا وبلادي مصر حكاية بحار عشق الملاح غية ينصر أم السلام يا حلوة يا أم الطرحة أختم بالعشرة يا حاسدين الناس قياع الورد حتة حلويات يا عين صلي على النبي عروس الشرق. كما لحن للعديد من نجوم الطرب منهم الفنان محمد العزبة محمد رشد وليلى نظمة ومان الطوخة ومحمد ثروت وأحمد عدوية وكارم محمود وأحمد سما وأمال العطار.